مثلا واحنا ماشيين في الشارع ممكن حد واحنا ماشيين يقول الحق ولد، دي بنت ولا ولد. مثلا ممكن اي حد يجي جنبنا مثلا واحنا ماشيين يقعد يقول طب انتي بنت، طب ردي عليا، طب يا واد يا بنت، طب مش عارف ايه. بس كان بالنسبه لنا احنا انا مش بيفرق معايا اصلا الكلام ده ما انا مقتنعه بنفسي جدا. بدات كوره كنت بلعب في الشارع مع اصحابي، مع الصبيان. الاسره عندي طبعا في الاول بابا كان مستغرب، يعني اللي هو ايه ده، طبعا ده الاب والام يعني هيبقوا خايفين عليا يعني. كاخواتي على طول بيبقوا معايا، كصحابي دايما بيبقوا معايا. الناس منزله على السوشيال ميديا كلام بقى كده غريب، والحارس ايه ده، هي اصلا مش المفروض يبقى لها المطبخ، البنات دي مش عارف ايه، طب مش عارفه سوري يعني قلع التيشيرت هيحتفلوا دلوقتي بالجون. بس كنا بنشجعهم، كبار دماغكم السوشيال ميديا الكلام ده كله يعني. احنا عندنا هنا في مجتمعنا مش ناس كتير بتدعم اصلا المرأة عامة، مش حوار الرياضة بس، لا عموما بقى اللي هو الست بلاش غير بيتها وجوزها بقى والمطبخ والجو ده. زمان وانا صغيرة بقى كان اخويا مثلا يلعب مع صحابه وبتاع، اللي هو دايما اي فريق بقى مزنوق في جون، تعالي بقى اوقف لكم اختي جون كنت اقف جون كده، ما كنتش بعرف اعمل اي حاجة يعني، بس اللي هو واحدة في التانية بقيت بصد مش عارفه ايه، مرة ينزلني العب معاهم كده يعني. الموضوع جه كده، كنت صغيرة جدا بس برضو ما كانش في بالي ان انا ادخل المجال قوي. بالنسبه للاسره بقى، يا رب ماما تشوفش الفيديو ده، انا كنت بنزل من وراها مثلا التمرين، انزل ماتشات، كانت رجلي بقى تتبهدل، ركبتي دي بقى متبهدله جدا. كنت بحاول على قد ما اقدر ان انا ما اغطيهاش، كنت بضطر ان انا البس قدامها بنطلون عشان هي ما تاخدش بالها ان انا اتعورت، تسالني ايه ده، نزلتي امتى، رحتي امتى، وكل الكلام ده. فانا مامتي بقى كانت رافضه بسبب الموضوع ده، رجلك باظت خالص وليه انت مهمله في نفسك وكل الكلام ده، لا ما تنزليش تاني، ما تروحيش، ما تعمليش. بس انا طبعا كنت بحب الحاجه دي وعايزه انزل واروح. بدات اشوف ان في نوادي، فرحت اول نادي الاباري. اول ماتش جبت 5 تجوان. فبعد كده بدات انزل تاني. بعد كده قرروا ان يلغوا الفريق، فروحت بعد كده نادي الترام مع كابتن عفاف. بعد كده بقيت بلعب باك رايت بس. وبعد كده خلصت ورحت بعد كده بقى نادي دلفي ودلوقتي في الدوري الممتاز. قبلها ب 20 يوم مثلا ده ماتش الاهلي مثلا والزمالك كمان يوم كذا، مش زينا مثلا اللي هو ما فيش، مش مسلطين الضوء علينا يعني. مش زي الصبيان بيبقى متوفر لهم كل حاجه، اللي هو معسكرات، اللي هو مثلا ياخدوهم يسفروهم بره، لا ما فيش الكلام ده عندنا غير على الماتشات. الراجل اللي عنده منتخب، احنا عندنا منتخب بيلعبوا درجه اولى، احنا كمان بنلعب درجه اولى، فليه انتوا ما تدعموش الست زي الراجل؟ هي دي بقى البوينت اللي احنا نقف عندها ونقول ليه. استغربت البنت بقى اللي في الهرم اللي هي الاجنبيه دي وجايه تلعب هنا، يعني انت سايبه بره وجايه تلعبي هنا ازاي بجد؟ بتلعب في كل حته، عارفه تبصي هنا تلاقيها هنا، تجري الناحيه الثانيه تلاقيها برده هناك، فاللي هو انت ايه اللي جايبك هنا اصلا؟ بصراحه البت رنا كانت عامله ماتش جامد. لا رنا بس يجيبوا زي مثلا البنك الاهلي على التلفزيون، يجيبوا مثلا ماتشاتنا كلها على التلفزيون، يعني بدل ما انت طول الوقت الرجاله، طب البنات ساعه ونص كمان في الكامب. بس المشكله اللي مش هتسيع كل الملاعب، عشان بيبقى في ماتشات ممتاز ب وفي ماتشات ممتاز الف. لازم يبقى في دعم حتى في الماديات، في الملاعب، في المنتخب. انا بتكلم بجد ان لازم يدعموا كل الفرق بجد والله يا جماعه. احساس زباله قوي بصراحه، احساس زباله. عارف لما تلاقي كله بقى الماتش ده مهم بالنسبه له، وفي الاخر انت بقى السبب في ان اللي يتعادل بقى والجو ده. لا عادي، هي دي الكوره، اتضايقت بقى من كده. هي دي الكوره اصلا. ليه؟ طب بنك انت غيري ايه عليكي؟ طب لا هي كويسه يعني بصراحه.
اجعل السادسة اللهم اجعل السادسة فإن شئت فاجعل الصعب سهلا يا رب العالمين فاجعل الصعب سهلا يا رب العالمين. كرة القدم بالنسبة لي مش مرحلة طبعا، اللي هتبقى معايا مدى الحياة طول حياتي لغاية لما ربنا يكرم. حتى لو مثلا السن عدى مثلا هدرب، هبقى بلعب خماسي مع اصحابي. احنا بنلعب عايزين نوصل لحاجة، يعني انا واحدة من الناس نفسي اسافر بره بشبه محمد صلاح، نفسي احترف بره الدوري الانجليزي عامة. يلا ده مع مين يا مان؟ الكرة تقوم ما توصلش يا نجمة، بتلعب على الكرة عشان اهو الكرة يا جماعة. بحاول على قد ما اقدر ان انا بجد يعني عايزه اوصل لحاجه فعلا، وليه ما العبش في المنتخب. ماشي سني مش كبير قوي 23 سنه يعني مش حاجه، بس اللي هو ليه لا.